كان بوقي كويك من عندها. زين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم صادق بقناة جيكس ميدل ايست. اليوم انا راح اقدم جي كويك لان تعمل اجان قوم يلا. ما يوم من الايام راح انجح. لعبة هاي الأسبوع من الألعاب اللي الجميع مترقب ومتحمس لها، هي لعبة Battlefield Hardline. واللي ما يعرف سلسلة Battlefield يعني بصراحة لا صدق، اللي ما يعرف السلسلة هي واحدة من أقوى سلاسل الفيرست بيرسون شوتر التي كانت تركز على المالتي بلاير في خرائط كبيرة واستخدام المركبات والأسلحة المتنوعة في أجواء حروب ضخمة. ولكن هاردلاين أخذت منحنى آخر وركزت على نظام لعب الشرطي حرامي، وتميزت بحرب المدن أو Urban Warfare، وفيها مميزات جديدة كمطاردات السيارات. نزلنا فيديو في تفاصيل أكثر عن اللعبة، فتشوف اللينك بعد الحلقة. وإذا لعبتوا اللعبة قولوا لنا ايش رايكم في الكومنتس، هل تحبون اللعبة الجديدة ولا القديمة؟ أعلنت سوني عن تفاصيل الأبديت الجديد للبي اس 4 وهو أبديت 2.0، وراح يكون في هذا الأبديت الكثير من المزايا الرائعة التي وعدتنا بها سوني من قبل، مثل إمكانية Pause Resume Play، والتي راح تسمح للاعبين بأن يوقفوا اللعب أي وقت ويضعوا الجهاز على وضع الراحة، وحين يرجعون للعب راح تكمل اللعبة من المكان التي كانت فيه قبل بدون أوقات تحميل. وأيضا راح يسمح الأبديت للاعبين اللي عندهم سب أكاونت أن يحولوا الأكاونت إلى ماستر أكاونت حين يوصل عمر المستخدم إلى 18 سنة. وأيضا راح يكون هناك مميزات تساعد المستخدمين ذوي الاحتياجات الخاصة من استخدام الجهاز. وأيضا راح يوصل الريموت بلاي والشير بلاي إلى 60 FPS. وفي خبر من نوع مشابه، كان هناك تلميح في إحدى حلقات مسلسل باور من بلاي ستيشن بأن يكون هناك إمكانية مكالمة الفيديو المباشرة على البلاي ستيشن، حيث نرى أحد الشخصيات يستعمل جهاز البي اس 4 بهذه الطريقة. بس صدق سوني متى بتخلونا نغير اليوزر نيم؟ نينتندو راح تصدر جهاز جديد، ولكن قبل ذلك في مؤتمر هذا الأسبوع أعلنت شركة نينتندو أنها ستبدأ في إنتاج وإصدار بعض ألعابها في سوق ألعاب الموبايل بشكل مخصص. وقال متحدث باسم الشركة أن سوق ألعاب الموبايل يعتبر من أقوى الأسواق التنافسية فيه الكثير من الفرص، ولكن هذا لا يعني أن شركة نينتندو خرجت من سوق الأجهزة المنزلية، وأن هناك جهاز جديد قادم على الأبواب لاستبدال الويو، والاسم الكودي للجهاز هو NX، وراح يكون جهاز فعلا مميز. تتوقعون أن الشركة تعلمت من أخطائها السابقة أو تمشي في نفس الطريق اللي كانت قبل؟ تخيلوا لعبة رعب تلحقكم وين ما كنتوا حتى لما انتم ما تلعبون. هذه بالضبط فكرة لعبة الرعب 1214 التي راح تنزل على أجهزة البيسي، وعليك في اللعبة أن تستكشف العالم وأنت تستخدم جهاز موبايل الشخصية الذي راح يعطيك مميزات وخواص تخليك تشوف الرسائل الخفية مثلا. ولكن اللعبة راح تسوي شيء مختلف، اللعبة راح تنزل أيضا على جهازك الموبايل، وراح تحاول تخوفك حتى وانت ما تلعب عن طريق مكالمات غريبة، أو أن الجهاز يهتز مرة واحدة، أو تطلع لك رسالة مخيفة في جهازك مثلا، والكثير من الأفكار الثانية المرعبة. صراحة شكلها خوش لعبة، يعني في التليفون وانت ما تدري، ولا أحس واحد وايد يعني حدنا all of us we can't wait to play it. لكل متابعي سلسلة المحقق كونان عندنا خبر مو بحلو، ويأسفنا أن نخبركم أن الرسام أوياما غوشو حاليا ماخذ إجازة لأنه يتعافى من عملية جراحية تمنتظر، وراح تعود لنا المانجا في الصيف إن شاء الله. أغلب الظن يعني أن الأنمي راح يكون فيه فيلرز أكثر عشان ما يلحق على المانجا. شكرا علي عاشور على هذه الخبر، وشكرا بعد على متابعتك دائما. السلام عليكم، معكم سمر من قناة اسمي This is Geek Week. صادق أفكر مزاجي completely. طفشي سمر يلا. أنا حدي تعبانة وما تدري خاطري شنو خاطري، عرفت ذي خاطري. ما يصير واحد يعبر عن شعوره، يعني ما يصير. لعبة هاي الأسبوع هي واحدة من الألعاب اللي الجميع مترقب لها ومتحمس لها.
لعبة هاي الأسبوع من الألعاب اللي كل من يترقبها ويتحمسها. لعبة هاي الأسبوع هي واللي ما يعرف سلسلة باتل فيلد لعبة هاي الأسبوع لعبة It's not gonna be a long day. انت ايش تسوي حركات كذي وانا قاعدة هني ها؟ مين سوي ايش دراني؟ يعني الهمزة يوزت عليك تحطها وهني اعلنت سوني. نينتندو اعلنت سوني. أنا قادرة أخلص الحلقة. في نهاية حلقتنا حبيت أقول لكم شكرا على المتابعة، سووا لايك وسبسكرايب ونشوفكم مرة ثانية.